تتذكر لما كنت صغير ودخلت شي حشرة على الغرفة اللي انتوا قاعدين فيها، واستجاب بكل شجاعة أحد أبطال العائلة الكبار بالعمر وعمل حركة نينجا حذائية على الحشرة؟ وكيف أحيانا الصرصور المضروب صار ينازع ويضرب رجليه بالسما بطريقه لموت بطيء جدا جدا؟ وقام حدا من الكبار بالغرفة قال جملة بمعنى: ضربوه للسمرة ليموت على الآخر، حرام يضل عم يتعذب هيك. عم يتعذب؟ بجوز تكون سألت حالك. لكن معتبرينه واعي بشكل ما وقادر يتعذب، الشيء اللي استدعى شفقتنا وتعاطفنا لنوفر عليه آلام الموت البطيء، لكنه ما كان كافي يمنعنا نقتله. هم. ما بعرف بخصوصك، بس أنا لما كنت بعمر صغير الأسئلة الفلسفية اللي كانت شاغلتني عموما كانت ميتافيزيقية. أسئلة من نوع كيف وجد الكون ومين خلقه، وإذا في إله خلقه مين خلق هالإله. أما أسئلة ما يسمى فلسفة الأخلاق كانت عادة مفوضة للي سمعته من محيطي حول ما هو مقبول ومرفوض. بس ليكني فجأة بموقف مثل هاد عم فكر بالحالة الذاتية لكائن من نوع بيولوجي مختلف عن اللي بنتمي له أنا، وبلشت أدرك شوي بأننا كبشر لسه ما كتير بنعرف عن ماهية التجربة الذاتية للكائنات الحية. حسب مكان ولادتك ونشأتك بجوز تقول لحالك إنه ما حدا ضيع ولا لحظة اهتمام بآلام وعذابات الحشرات لحتى إجا شي فيلسوف ملحد مشوش حب يتفزلك شوي ويقنع حاله إنه شخص خلوق جدا وبلش هالهرطقات. في حال فكرت هيك بتكون كتير غلطان. خود الديانة اليانية، الجينيزم، دين قديم ما زال معتنق من قبل ملايين البشر اليوم يلي عندهم إجابات مختلفة كتير حول الأسئلة من النوع يلي عم نحكي عنه. بل واحد من الهموم الأساسية لكتير منهم هو إنه كيف يعيشوا حياتهم بلا ما يأذوا أي كائن حي. بعضهم بيلبسوا أقنعة على وجوههم لحتى ما يبتلعوا بالغلط أي حشرة أو مخلوق صغير بدون قصد، أو بيكنسوا قدامهم خلال المشي مشان ما يدعسوا على أي كائن حي. لكتير من الناس هاد هو المكان يلي تنطلق منه الأخلاق. الأخلاق موجودة لأنه في كيانات واعية قادرة على المعاناة والعيش الطيب. ولو علمنا بشكل مؤكد بأنه حيوان حي كان غير واعي نهائيا، بالضبط مثل دراجة هوائية مثلا، أو لو كنا متأكدين بأنه البشر الآخرين هن بشكل ما زومبيز وما عندهم وما قادرين يمتلكوا وعي ومشاعر وكأنهم جمادات لكن قادرين على حركة بدون حياة ذاتية داخلية، لما كان انطرح أي سؤال أخلاقي ولا كان في معنى للأسئلة يلي من هذا النوع. لكن كوننا لدينا ما لدينا من معرفة، نحن متأكدين بما فيه الكفاية أنه نحن والبشر الأحياء الآخرين وغالبا أفراد كتير من الأنواع الحية الأخرى عندهم حياة داخلية واعية وغنية، وبإمكانهم يحسوا وبيعيشوا مشاعر وحالات المعاناة أو الازدهار. ولذلك فينا نقول وبناء على كل ما ورد بأنه عالم فيه كل الكائنات الواعية تعيش بحزن وأسى أسوأ من عالم تعيش فيه كل الكائنات الواعية بسعادة وهناء. لكن هون بيفرض نفس السؤال الفلسفي القديم: هل يمكن أن نستنتج ما يجب أن يكون مما هو كائن؟ كيف منعرف ما هو كائن؟ وليش نهتم فيه أصلا؟ للإجابة تخيل معي إنك بملعب كرة سلة، هذا العالم يلي أنت عايش وعم تتصرف فيه هلأ. لوحة النتيجة هي المكان يلي بتشوف عليه نتائج سلوكك وأفعالك، ومن هالنتائج تستنتج قواعد هالعالم إذا بتقدر. تدخل طابة بالسلة بتلاقي لوحة النتائج تغيرت بمكان معين، أحيانا بدقطتين وأحيانا بثلاثة. بتضرب الطابة بالرينج أو بالبورد من برا بدون ما تدخل ما بتتغير النتيجة. وهيك صرت بتعرف القواعد الأساسية هلأ. الآخرين ممكن يتعلموها بنفس الطريقة أو بيتعلموها منك وبيختبروها لاحقا عن طريق التحقق من أنه تغير لوحة النتيجة مطابق لوصفك. لو بدلا من هالشي كنت عم تلعب بملعب سلة بحيث تكون الأرقام على لوحة النتيجة عم تتغير عشوائيا وما لها علاقة بسلوكك بالملعب، لما كان من الممكن استنتاج أي أنماط أو قوانين للعبة، ولما كان في أي معنى للعبة كرة السلة. هلأ حاول تتخيل معي عالم موازي يكون وضعه هيك، يعني بدلا من اتباع قوانين كونية وأنه يكون في أنماط معينة قابلة للاكتشاف، كان هالكون عم يتصرف بشكل عشوائي واعتباطي كليا، وكأنه لو هالعالم كان محاكاة رقمية مثل ماتريكس، الكود البرمجي تبع تصميم قوانين هالمحاكاة ضل عم يتغير بسرعة بشكل عشوائي تماما بدون أي نمط. لو أنك كنت بتآمن أنه هالكلام كان بيوصف كوننا بشكل ما، الشيء الوحيد اللي ممكن تعرفه عن هيك كون هو أنك موجود فيه، وما بيكون فيك تقول عنه أي شيء تاني إلا أنه عشوائي. مع تجاهل كيف ممكن أصلا ينوجد كائن مفكر بهيك كون، ما بيكون فينك توصل لنتيجة أنه ادعاء معين صحيح أو خاطئ بهذا العالم. أنت بهالحالة بتكون عايش بكون حيث لا يمكن للمعرفة أن تكون، وأي جملة بدك توصف فيها هالكون أو أي شيء فيه بتكون بنفس مستوى الصحة أو الخطأ تبع أي جملة أخرى.
لأنه القوانين العشوائية اللي بتكون هيك عالم بلحظة ما رح تتغير باللحظة التالية، الشيء اللي بالضرورة بيعني بأنك رح تصير بعالم تاني تماما. لكن حصل أننا ما عايشين بهيك عالم، والمعرفة ما فلتانة لهالدرجة، وبإمكان الشخص يكون غلطان حيال بعض الأمور أكثر من غيره. مع أننا كلنا بنعترف بأنه قدرتنا كبشر على معرفة ما هو حقيقي دايما محدودة وبعمرها ما بتكون مثالية وكاملة، كمان نحن بنعترف بأنه هالشي ما فينا يوقفنا عن اكتشاف أنماط معينة بالكون ونشكل نظريات جديدة بتقربنا شوي من فهم هالعالم الشاسع. وهيك فينا نتفق على الحقائق، ومع الوقت نطور طرائق مثل العلم اليوم بتتيح لك تشك بادعاءاتي العلمية، تحاول تعيد التجربة يلي أنا عملتها، وإذا حصلت على نفس النتيجة معناها نحن اثنين اتفقنا على صحة شيء ما. وإذا عدد كافي من الناس توصل لنفس النتيجة بنكون وصلنا لنقطة اتفقنا عندها بأنه صار عندنا معرفة ودراية بحقيقة جديدة. اللي عم أوصله بكلامي هون هو إنه نحن بنتفق على الحقائق لأسباب عملية. نحن بنعترف إنه بعمرنا ما بنمتلك الحقيقة المطلقة، وبيجوز نختلف هون وهون على بعض التفاصيل أو على تأويلات اكتشاف جديد، بس نحن بنعرف كثير منيح إنه لو ما كان عندنا أبدا أي واقع مشترك متفق عليه بكل بساطة الحياة ما ممكن تكمل. تخيل معي لو واحد قال لزميله بالمختبر أنا ما بقى آمن بالنماذج العلمية تبع الفيزياء والكيمياء أو البيولوجيا، فيني شوف إنهم شغالين معك بس ببساطة أنا ما مقتنع فيهم، مع إني ما فيني أقنعك أو أثبت لك بأنهم غلط أو بأنه على الأقل بيستحقوا بأنه نشك فيهم. زميله بالمختبر ببساطة رح يطرده من الشغل، وكل ما أصر على تجاهل النماذج اللي بنعرف بأنها شغالة وبنسميها حقائق كل ما كثرت المحلات اللي رح نطرد منها. بل ما يسمى مصحة عقلية هو مكان مليء بالناس اللي تفاقمت معهم لدرجة مرضية حالة تجاهل ما هو حقيقي. فإذا فينا نقول إنه ما هو كائن هو بنية ذهنية مشتركة بنتفق عليها للأسباب العملية تبع الاقتراب من الحالة الافتراضية يلي بنعرف فيها الالتيميت رياليتي، الواقع المطلق كما هو، يلي ندرك تماما بأننا ممكن نقاربها دائما لكن بعمرنا ما رح نوصلها فعليا، وبنعرف بأنه ما رح يجي يوم نقول فيه إنه والله خلص هي قمة العلم، اكتشفنا كل شيء قابل للاكتشاف العلمي. نفس الشيء ما يجب فعله هو بنية ذهنية مشتركة بنتفق عليها للأسباب العملية تبع الاقتراب من الحالة الافتراضية لكون فيه كل الكائنات الواعية عايشة بقمة الرفاه والعيش الطيب، مع أنه كمان عمليا ندرك تماما بأنه لا يمكن الوصول لهالشي فعليا، وبنعرف بأنه ما رح يجي يوم نقول فيه أنه خلص هي قمة الأخلاق وعملنا كل ما يمكن فعله ووصلنا لأعلى درجة عيش طيب ممكنة للكائنات الواعية. إذا حضرنا الحلقة من ريبلز أو قريان كتاب ستيفن هوكينج ذا جراند ديزاين فأنت بتعرف كيف إنه من الممكن نظريا يكون عندنا نموذجين علميين مختلفين لكن شغالين لنفس الدرجة بسياق ما. بمعنى فينا نعتمد على أي منهما لنحصل على نفس الفوائد العملية كتوصيف الظاهرة المراقبة أو توقع وضع مستقبلي في حال توفر ما يكفي من معلومات بالوضع الحالي. بنفس الشكل ممكن لأفعال مختلفة بأنها تساهم لنفس الدرجة بدفع عجلة التقدم على الطريق المتجه نحو عالم أكثر ازدهارا للجميع. طريقة ثانية لتخيل الموضوع هو لاندسكيب أو تضاريس بعدة مرتفعات ومنخفضات بتعبر عن وضع السعادة والعيش الطيب للجميع، وعدة مرتفعات ومنخفضات ممكن تتساوى بالارتفاع والانخفاض. فبناء على كل هالكلام ما هو سيء وجيد أو صحيح وخاطئ أخلاقيا هو تعبير عن قوى تدفع نحو مرتفعات أو منخفضات على هالتضاريس المتخيلة، وهذا ما بيعني أبدا بأنه ما في مساحة لأكثر من إجابة صحيحة للأسئلة الأخلاقية. وهيك كمان فينا نشوف بأنه التقدم الأخلاقي هو شيء حقيقي وموجود مثل ما التقدم العلمي شيء موجود. لما بيكون عندنا حروب وعبودية واغتصاب وكره وقتل وإرهاب ووفيات أطفال وأمراض عضال وحالات اكتئاب أقل، هالشيء عموما يشير لأننا ماشيين بالاتجاه الصحيح أخلاقيا. بشكل شبيه كيف الاكتشافات الجديدة بالفيزياء والبيولوجيا وغيرها من المجالات العلمية تشير لتقدم إبستمولوجي معرفي. وهيك فينا نشوف كيف يمكن للأخلاق بأنها تكون علم، مع أنه مجال ما سهل أبدا ومحيط يصعب التوغل فيه كتير. هنالك أدوات عقلية ومنطقية ومعرفية وحقائق بتساعدنا نعرف كيف يمكن أن نرتقي على التضاريس الأخلاقية اللي تخيلناها من خلال الارتقاء بطيب عيش وسعادة الكائنات الواعية. بشكل فينا نقارنه بكيف الطب هو العلم الذي يبحث في كيفية جعل الجميع أكثر صحة. مهما كان صعب علينا نعرف بدقة متناهية مفاهيم معقدة مثل الصحة أو العيش الطيب، السعي النبيل بالتقدم فيهم رح يستمر على كل حال. شكرا كثير لداعمي ريبلز على باتريون. إذا أنت كمان بتحب تدعم ريبلز فيك تزور patreon.com/ripples أو تضغط على هذا المربع. تذكر تشوف حلقة قديمة هون وتشترك بالقناة وبشوفك بالحلقة الجاية. سلام.